مرحبا بكم حبابات ديالي في هذا الفيديو الجديد. ان شاء الله غتشوفوا فيه بزاف ديال الحويجات بكل ما يخص الاثاث المنزلي، وكاينين تخفيضات مهمة بزاف. هانتوما كتشوفوا فيديو والاشياء اللي غتكون فيه ان شاء الله كثيرة، كل ما يتعلق بالاثاث المنزلي. كاينين هاد القريعات كيديروا 59 درهم فاصلة 90. هاد ال bibliothèque دايرين ليها 1295، كاين فيها تخفيض. هانتوما كتشوفوا شحال فيها من طبقه، فيها بزاف ديال الطبقات. كاينين هاد الطويبلات تا همايا، منهم ديال التخزين ومنهم طابلات. هادي بعدا كدير 2299 درهم. الشكل ديالها كيداير، شوفوا اللوين ديالها كيفاش داير. كاين بزاف ما يتشاف في هذا الفيديو، غير حاولوا تفرجوا من الاول حتى الاخر. كاين تخفيضات كثيرة في كل ما يخص الاثاث المنزلي، سواء بيوتات النعاس، بحال دابا هاد الماريو ديال الاطفال دايرين ليه 1695 درهم. شوفوا الشكل ديالو كيفاش داير. كاينه فيه حتى هذيك المنظمة ديال الحوايج حتى هي لداخل، هي كتشوفوا كيفاش تقدروا تستعملوه. دايرين لها 109 دراهم. هاد l'armoire ديال الاطفال دايرين لي 1695 درهم. كاينين بزاف ديال الحويجات تبارك الله، ايكيا عامرة بالتخفيضات، دايرين 70% في التخفيض. بحال هاد المخيدات، هاد الغشاوات ديال المخاد هادو دايرين لهم 59 درهم. الشكل ديالو كيفاش داير. كاينين هادو حتى هما كتستعملوهم بزاف ديال الحويجات، تحطوا فيهم الفاكهة، تقدموا فيهم بزاف د الحويجات. دايرين لهم 139 درهم. شوفوا اللوين ديالهم كيفاش داير. كيفاش كيجيو في الحطه، دايرين لهم 139 درهم. كاينين هاد القريعات راكم عارفينهم، هادو اللي كديروا فيهم الحامض، الزيتون، كيتسدوا كيتعلقوا مزيان. بحال الناس اللي كيديروا المصير وداكشي، دايرين ليهم 34.90 درهم، وكبار في الحجم ديالهم. حاولوا تفرجوا في الفيديو، راه فيه بزاف ديال التخفيضات وكاينين حويجات زوينة عجبوكم. بحال هاد البلاطو متعدد الاستعمال كيتحطوا فيه حتى هاد les vases، دايرين لي 54 درهم فاصلة 90. نتوما غتشوفوا معايا هاد les vases حتى هما دايرين فيهم تخفيض، يعني تقدروا تستعملوه كيف ما بغيتو، كل واحد وفاش غيستعملو. الشكل ديالو زوين في الابيض. هاد الفيزان بثلاثة دايرين لهم 19 درهم فاصلة 90، حتى هما دايرين فيهم التخفيض، ماشي هو هذا الثمن ديالهم الاصلي. الشكل ديالهم زوين، كيتحطوا في هذاك البلاطو اللي قلت لكم، 19 درهم فاصلة 90 بثلاثة، كيزينوا المنظر فين ما حطيتيهم. هادو دايرين لهم 29.90، حتى هما des vases. كاينين هاد الكويسات ديال الماء دايرين لهم 39 درهم فاصلة 90. كاينين مويعنات، كاين اثاث، كاين طابلات، كاينين des armoires، كاينين طابلات ديال التلفازه، وكاينين تخفيضات كثيرة. حاولوا تتبعوا معايا الفيديو. على الطابله دايرين لها 709 دراهم، ما كانش كدير هاد الثمن هذا، بعد التخفيض داروا لها 709 درهم. هاد الكاميله حتى هي دايرين لها 79.90 درهم، ماشي هو هذا الثمن الاصلي ديالها، هذا دايرين لها تخفيض حتى هي. نتوما كتشوفوا الشكل ديالها، الورقة ديالها ديال الزاج 79 درهم فاصلة 90. كاين هاد المقيله حتى هي ثقيلة، دايرين لها 149 درهم، ثقيلة بزاف هاد المقيله هادي. التخفيضات كاملين دايرين ليهم 70%. كاينه هاد السوبيره حتى هي دايرين لها 14 درهم، كانت كدير 34 درهم فاصلة 90. يعني انا شي حوايج بزاف غنوصلوا ليهم غادي يعجبوكم بزاف. بحال دابا هاد الماريو دايرين ليه 3995 درهم، كان كيدير 4995 درهم، يعني فيه بزاف ديال البلايص، الطبقات بزاف، كيهز بزاف ديال الحويجات كبير. الثمن ديالو دابا ملي نقص دايرين ليه 3995 درهم عوض 4995 درهم. نتوما كتشوفوا. البلاكارات ديالو كيفاش دايرين، وفيها فيه les tiroirs حتى هما. فيها نتوما خمسة ديال les tiroirs تقريبا. اللون ديالو ابيض وكبير. كاين هاد القابطه الكبيرة حتى هي، يعني غيهز لك بزاف ديال الحويجات، سواء استعملتيه لبيت النعاس سواء درتيه للاطفال، يعني غيهز لك بزاف، غيهنك من بزاف ديال الحويجات. كاين هاد ال table حتى هي ديال التلفازه، دايرين لها 749 درهم، فيها ثلاثة البليصات. كاينه هاد la lampe حتى هي ال veilleuse، دايرين ليه 199 درهم. شوف التشكيل ديالو كيفاش داير ديال بيت النعاس. هاد المراية دايرين ليها 999 درهم في الابيض. هادي ديال الحمام، ها اللون ديالها راه كيبين لكم، داير لها 999 درهم. كاينين ثاني هاد les tables 299 درهم اللي دايرين لها هادي، منها تخزني فيها منها طابله. هادي حتى هي دايرين لها 459 درهم ديال الحديد، كتهز هاديك يعني طلق للتخزين وطابله en même temps، وعلى حسب من الاماكن اللي غتحطوهم فيهم كل واحد وكيفاش غيستعملهم. هذا ال table دايرين لها 579 درهم. الشكل ديالها كيفاش داير، ديال الحديد لتحت مشبكه وكتقدري تخزني فيها en même temps une table. 579 درهم اللي دايرين ليها. هذا يقدر يجي bahut en même temps تحطي فيها التلفازه على حساب، دايرين لها 1959 درهم في الابيض. شوفوا الشكل ديالها كيفاش داير، فيها بزاف ديال les tiroirs وبزاف ديال الاماكن، يعني تقدر تهز لكم بزاف الحوايج. كاين هاد القين ديال حتى هو في الاحمر، دايرين لهم 69.90. الشكل ديالهم حتى هو زوين، لوين احمر. 69.90 درهم اللي دايرين ليه. حاولوا تبقاو معايا وتشوفوا معايا بزاف الحويجات. كاينين هاد العلاقات، 8 العلاقات ديال العود دايرين ليهم 129 درهم. هاد الشكيل هذا home، هذا كيتحط ديكور، دايرين لها 199 درهم، يعني منزل home ب l'anglais. كاينه هاد المراية حتى هي دايرين لها 199 درهم. يعني ايكيا دايرة تخفيضات زوينين وفيها الاثاث المنزلي بزاف، كاين بزاف ما يتشاف. حاولوا تكملوا الفيديو حتى الاخر. كاينين هاد الطابلات حتى هما، هاد ال table دايرين ليها 829 درهم. كاينين اشكال كثيرة ديال les tables. هذه طابله عالية تستعمليها للماكله، تستعمليها بزاف ديال الحوايج، دايرين ليها 829 درهم. حباباتي ما تنساونيش من المشاركة ديالكم. هذا شكيل يجي بالكون، في البالكون مثلا تحطي فيه la machine à laver. حاولت نوريه لكم. هاد la table حتى هي دايرين ليها 1495 درهم بعد التخفيض، ما كانش دايرة هاد الثمن، دابا دايرين ليها 1495 درهم، كان دايرين ليها 2395 درهم، دابا 1495 درهم. كاينه هاد ال bibliothèque حتى هي دايرين لها 2495 درهم في الابيض. شوفوا لي الشكل ديالها كيفاش داير، يعني كبيرة وكتهز بزاف ديال الكتوبه، ديكورات كبيرة بزاف. شوفوا شحال فيها من طبقه، فيها بزاف ديال الطبقات. دايرين لها 2495 درهم، اللون ديالها في الابيض. وكاينه هذه في ال noir، كاينه promotion دايرين لها 899 درهم في ال noir. شوفوا تبارك الله شحال ديال الطبقات فيها. هذه promotion دايرين لها 899 درهم، ناقصين فيها 70%، كانت دايرة 1295 درهم. كاينين حويجات يعني كيستاهلوا، كاينين في تخفيضات زوينين. هذه حتى هي اما تعلقها اما تحطها حتى هي bibliothèque، دايرين لها 499 درهم. كاين اللي غادي يعلقها وكاين اللي غيحطها في الارض، على حساب انتي ولين محتاجاها وفين غتحطيها. بحال هاد المربع هذا اللي ديال تخزين الكتوبه ديال الحويجات بزاف، دايرين ليه شاف في اللوين ديالها زوين. كاينه هذه حتى هي bibliothèque، دايرين لها 359 درهم، 359 درهم في الكحل. هذه كاينه هاد la table حتى هي عالية، دايرين لها 1495. بعد التخفيض، كانت كدير 2295 درهم، دابا دايرين لها 1495 درهم. كاين تخفيضات كبيرة في les tables وفي les armoires، كاين بزاف. كاينه هذه حتى هي، هاد ال bibliothèque دايرين لها 599 درهم، يعني تقدري تحطها في البلاصة اللي بغيتي. حتى هي بعد التخفيض كانت دايرة 999 درهم، دابا دايرين لها 599 درهم. كاينه هاد la table حتى هي دايرين لها 349 درهم. هاد الماريو رخيص، يعني دايرين ليه واحد التخفيض واعر، 1495 درهم. ثلاثة ديال البلايص هانتوما كتشوفوا دايرين ليه 1495 درهم. كاينه بلاصة تعلاق، وعاده كاينه البلاصة اللي فيها تحطي فيها الحويجات، يعني تعلقي en même temps في التحت تحطيو. كاين هاد المنظمة ديال الحوايج، نعطيكم مثال، حتى هي غتنفع تحطوا فيها الحويجات en même temps تعلقوا. دايرين ليه غير 1495، وراه عريض ديال الحديد هذا، هانتوما كتشوفوا الثمن ديالو مناسب جدا. كاين هاد les couettes دايرين ليها 399 درهم في الابيض، ها هي كتشوفوا فيها، والغشه ديالها دايرين ليه 179 درهم. كاينين les couettes، كاينين les coupvrets، كاين بزاف ديال الحويجات، غير حاولوا تفرجوا. قال لكم ولا اللي ما شريت تنزل، المهم حاولوا تشوفوا الفيديو، راه كاينين بزاف ديال الحويجات، ما سفلتوش هذا الفيديو راه غزال. حاولت نصور لكم بزاف د الحوايج، بزاف اللي صورت لكم في ايكيا، يعني انا دائما عارفيني كندير لكم فيديوهات كبار وكنحاول نصور لكم كل شيء، يعني اي حاجة غادي تستافدوا منها. كاين هذا البلاطو ديال العود دايرين ليه 85 درهم. الفيديو راه طويل ولكن انا مصوراه بكل اريحية باش تشوفوا مزيان. هاد ال bibliothèque دايرين لها 499 درهم. كنحاول نوريكم بزاف ديال الحويجات، حاولوا تفرجوا في الفيديو. كاين هاد القنديل حتى هو داير ليه 69.90، هذا ديكور تحطوا فيه الشماع، يليح في الاحتفالات، décoration. المهم الثمن ديالو هو 69.90 درهم. هذا في ال noir، والاخر اللي درتو لكم راه في الاحمر. كاين هاد la table حتى هي ديال التلفازه دايرة لها 1195 درهم في ال noir. هانتوما كتشوفوا الطبقات اللي فيها كبيرة، تهز لكم بزاف ديال الحويجات en même temps تهز لكم la télé، والنظر ديالها زوين في ال noir 1195 درهم. باقي ما يتشاف، ما تنساونيش من المشاركة ديالكم ومن les commentaires الزوينين ديالكم. الطابله دايرة لها 795 ديال درهم. شوفوا المنظر ديالها كي داير، وشوفوا ال tiroirs ديالها كي دايرين، جوج ديال ال tiroirs. كاين هاد ال vase دايرين ليه 17.90 درهم، اللوين ديالو زوين. كاين هذا وكاين هذاك في ال noir. ما تنساونيش من les commentaires ديالكم، والله حباباتي كيعجبوني les commentaires هما كنفرح بهم بزاف بزاف. حاولوا ديروا لي les commentaires. الطابله راها دايرة 2495 en même temps décapotable، وتقدري تخزني فيها حويجات en même temps كتسد، وكبيره وثقيله، يعني كل واحد وفين غادي يستعملها. كاين هاد la table حتى هي دايرة لها 799 درهم بعد التخفيض، كان دايرة 999 درهم. كاينه تخفيضات مهمة. كاين هاد ال table صغيرة حتى هي، شوف كل واحد فين غيحطها، داير لها 799. هاد la table ديال الحديد داير لها 259 درهم، كان دايرة 399 درهم. شوفوا الشكل ديالها كيفاش داير، 259 درهم اللي دايرة دابا، كان دايرة 399 درهم. اللون ديالها ابيض، نتوما كتشوفوا الشكل ديالها. هذه تستعملوها تحطوها فين ما عجبكم، jardin، balcon، اي مكان تجي فيه زوينة تبارك الله غزاله. هذه دايرة 345 درهم. الطويبله حتى هي دايرين ليها 579 درهم. الشكل ديالها كيفاش داير حتى هي كل واحد وفين غادي يبغي يحطها. يعني بزاف ما يدار في ايكيا وبزاف ديال التخفيضات كاينين. كاينه هاد المكانة حتى هي عجباتني، ثقيلة وزوينه، دايرة 499 درهم. كل واحد وفين غادي يبغي يحطها على حسب كل انسان وفين غادي تجي. كاين هذا حتى هو يقدر يكون bahut او ديال التلفازه، داير لي 1295 درهم. فيه بزاف ديال البليصات، فيه بزاف ديال les tiroirs وفيه طبقات كثيرة وكيتسد وكيتحل، يعني فيه البيبان ديالو، فيه les tiroirs حتى همايا. انا عجبني هذا، دايرين لي 1295 درهم. تستعمليه bahut او تستعمليه تلفازه، تحطيه فين ما عجبك، في الصالون، في شي مرح كبير، couloir. انا درت لكم واحد l'exemple هو ديال cuisine، عجبتني بزاف، بغيت نوريكم هاد l'exemple. الانسان يبغيو يشوفوا التشكيلات ديال les cuisines كيفاش دايرين، وهما الاثمنه راه كل بليصه كيديروا لها الثمن ديالها، يعني ما كيعطيوكش الثمن كامل ديال ال cuisine، واخا يعطيوه لك ولكن كل بلاصة كيديروا لها الثمن ديالها. بحال هاد البلاصه، هاد les tiroirs اللي دايرين هنايا حدا la machine à laver، دايرين ليه هذا هو والاخر، دايرين لهم 3245 درهم غير هذا. نتوما غتشوفوا كيفاش داير، شوفوا البلاكار ديالو، بالبيبان ديالو، داكشي دايرين ليه 3245. هذا اللي طولي والاخر اللي في العرض ديالو دايرين لهم 3245 درهم. شوفوا الداخل ديالو، عجبني بزاف، يهز لك داكشي ديال الصابون، ديال la machine à laver، وكلشي يهز. التشكيل ديالو غزال تبارك الله. شوف يعني تستعمليه يهز لك بزاف د الحويجات يهزهم لك. كاينين هادو ديال المسندات، الغشاوات، دايرين ليهم 89.90، غشاوات ديال المساند. هادي حتى هي لا des lampes، هادو دايرين ليهم 799 درهم، ديال الصالون، ديال des bureaux، ديال 799 درهم اللي دايرين ليهم. كاينه هاد الناموسيات دوبلين، التحتانيه والفوقانيه، بجوجهم دايرين لهم 2595 درهم. هانتوما كتشوفوا الشكل ديالها كيفاش داير، كتجي في بيت النعاس ديال الاطفال هادي، وفيها داك السلوم، الشكل ديالها زوين في الكحل. الناموسيه التحتانيه والفوقانيه دايرين لهم بجوجهم 2595 درهم، كيجيو في la chambre ديال الاطفال. هذا اللي كيدار في المسيند دايرين ليه 80 درهم. دوك الغشاوات هادو هما اللي كيداروا لداخل ديال la ouate، كيدار دايرين لهم 80 درهم. كاينين هاد الغشاوات ديال المسندات حتى هما دايرين لهم 95 درهم ديال الثوب، الثوب ديالهم زوين واللوينات حتى هما زوينين، تقدر تستعمليهم في les salons، اغلبية كيجيو في les salons، اللوينات ديالهم زوينين، يعني اي صالون كيف ما بغا يكون تزيني بهم كيجيو زوينين. دايرين لهم 95 درهم يعني بعد التخفيض، هذا ماشي هو الثمن ديالهم، كان داير لهم 179 درهم، دابا دايرين لهم 95. هاد ال vase دايرين ليه 89.90 درهم. نتوما كتشوفوا الشكل ديالو ديال الدجاج، بحال قلتي 90 درهم، 89.90 درهم اللي دايرين لهاد الثمن ديال هاد ال vase، هما حاطينو في هاد ال coin. هاد الغشا ديال المسند دايرين ليه 89، 55 درهم، راه كبير، كان كيدير 89 درهم، دايرين ليه 55 درهم، راه كبير هذا. انا درت لكم exemple ديال ال dressing حتى هو، شوفوا الشكل ديالو كيفاش كيجي، هذا كبير هاد ال dressing ديال ديور اللي كيكونوا كبار ولا des villas ولا، المهم الشكل ديالو زوين. بغيت نوريكم هاد l'exemple ديال هاد ال dressing. كاينين هادو حتى همايا، هاد السليلات الصغيورين البيضين دايرين ليهم 29 درهم، حتى فيهم الشماع كتحطو في les toilettes في les douches، 29 درهم اللي دايرين ليهم. هاد المراية دايرين لها 179 درهم في ال noir ديال الحديد، شوف الشكل ديالها كيفاش داير، كبيرة زوينة كتحط، دايرين لها 179 درهم. كاين بزاف ما يتشاف في هاد الفيديو، غير حاولوا تفرجوا فيه من الاول حتى الاخر. هاد القريعات دايرين ليهم 59.90 درهم ديال الماء، وهاديك السداده ديالهم ديال الفرشي. حاولوا ديروا ليا les commentaires ديالكم، ما تنساونيش من les commentaires و les likes ديالكم والاشتراكات ديالكم. مرحبا بكم معايا في الفيديو، مرحبا والف مرحبا.